أود طمأنة الأسر، وأقول لهم أن استفادة بناتنا وأبنائنا من حقهم من التمدرس والحفاظ على صحتهم وسلامتهم هما أولى الأولويات ديال الوزارة. نعم. وفي هذا الصدد نتحمل المسؤولية الكاملة لتوفير خدمة تربوية في ظروف آمنة. يوم أمس أعلنا على قرار ديال الصيغة التي تم الإقرار ديالها من طرف الوزارة. هذا القرار يرتكز على آليتين. الآلية الأولى هو التعليم عن بعد كصيغة تربوية للشروع في هذا الموسم الدراسي من خلال الدروس المصورة وبثها في التلفزة، من خلال الموارد الرقمية عبر البوابات الإلكترونية، ومن خلال أيضا الأقسام الافتراضية، باش نخلقوا واحد التواصل دائم بين المؤسسة التعليمية والتلميذ والأستاذ والتلميذ. علما أن السنة المنصرمة كانت عندنا واحد تجربة فريدة من نوعها ديال التعليم عن بعد في إطار الحجر الصحي، واستثمرنا هذه التجربة وتجاوزنا واحد العدد ديال النواقص، واليوم احنا في طور تطوير وتجويد هذا التعليم عن بعد. ومأسسة التعليم عن بعد إن شاء الله غادي يكون لنا في الدخول الحكومي المقبل اعتماد واحد المرسوم الذي يمأسس هذا التعليم عن بعد وكيعطي واحد المكانة في منظومة التربية والتكوين. الآلية الثانية هو توفير تعليم حضوري بالنسبة للأسر اللي غيرغبوا في هذا التعليم الحضوري. كيف يتم الأمر؟ عبر واحد الآلية ديال الآباء وأولياء التلاميذ ابتداء من فاتح شوتنبير، يمكن لهم يعبئوا واحد الاستمارة إما عبر الحاسوب في واحد البوابة إلكترونية اللي سميتها الوالي أمر التلاميذ اللي في منظومة مسار، أو مباشرة في المؤسسة التعليمية على مستوى ديال السيد المدير مباشرة. كيعبر على الاختيار ديالو واش تعليم حضوري أو تعليم عن بعد مباشرة. من بعد السيدات والسادة المديرين المؤسسة التعليمية غادي ينظموا المجموعات ديال التلاميذ اللي عبروا على الرغبة باش يكون عندهم تعليم حضوري، والتلاميذ اللي غادي يستافدوا من التعليم عن بعد. وأيضا سوف يتم تنظيم استعمالات الزمان وتفويج الأقسام وتقليص الأعداد في الأقسام احتراما بالغلاف الزمني ديال المقرر والقانوني ديال كل أستاذ. نعم. كنعرفوا بأن الأستاذ عنده واحد الغلاف الزمني ما غاديش يتجاوزوا، غيكون إما غيديروا حضوري 100% أو عن بعد 100%، أو لا غيزوج بين نسبة في الحضوري ونسبة في عن بعد. أيضا خصني هنا نأكد على هذا الأمر، ما يمكننا نوفروا هذا التعليم الحضوري إلا باحترام واحد البروتوكول صحي. نعم. اللي صارم وكيراعي واحد العدد ديال التدابير والاجراءات الاحترازيه والوقائيه بما فيها ارتداء الكمامات بالنسبه للتلاميذ من ابتداء من الخامسه ابتدائي الى ما فوق، علما ان التلاميذ قبل الخامسه ابتدائي ما غاديش يكون الارتداء الكمامات، لان المنظمه العالميه للصحه كتقول بان هادو غير عرضه لانتشار هذا الوباء. وايضا التباعد الجسدي، لهذا سيتم تفويج الاقسام وتقليص الاعداد، وايضا الشروط ديال النظافه الجسديه والجماعيه، وايضا التعقيم ديال الفضاءات ديال المؤسسات. هذا البروتوكول الصحي وهذه الصياغه التربويه غادي يتم التطبيق ديالها بنفس الطريقه على التعليم العمومي والتعليم الخصوصي وتعليم في البعثات الاجنبيه. طيب، قبل ما نواصل معك الحديث سيد الوزير هذا الموضوع، غادي ندعيك باش تتابع معنا مجموعه من التساؤلات ديال المواطنين حول هذه الصيغه الجديده ديال التعليم اللي اعتمدت الوزاره ديالكم اللي استقيناها هذا اليوم. سؤالي السيد الوزير، كيفاش غادي توفقوا في هذه العمليه هذه ديال عن بعد، الدراسه عن بعد والدراسه داخل المدرسه العموميه، وشنو هما الاجراءات اللي غتاخذوا باش يكون السلامه ديال الطفل المغربي داخل المدرسه العموميه؟ السؤال ديالي هو الوالدين اللي اختاروا ولادهم يقراو حضوريا، شنو خاصهم يديروا؟
كنتمنى ان هاد لي زوبيراتور مع هاد المواقع اللي فتحها الوزاره يجهدوا شويه في الصبيب ديالهم ويتم لهم الاشهار ديالهم عبر الوسائل الاعلام حتى يتم الاستفاده من يستفدوا منه جميع التلاميذ. أستاذ التعليم الابتدائي، سؤالي موجه للسيد وزير التربية الوطنية، هو كيفية تدبير الزمن المدرسي بين التعليم الحضوري والتعليم عن بعد كاقتراح. لماذا يتم تأجيل الدخول المدرسي حتى تستقر الحالة الوبائية؟ بالنسبة للأساتذة، واش غيخدم السوايع ديالو كما هي أو غيخدم السوايع ديالو اللي هي عنده في المدرسة وبالتالي غينتقل المنزل ديالو غيخدم عن بعد؟ هذا راه تيطرح مشكل. واش كاين شي حل لهذه الاستخلاصات للمدرسه ولا لا؟ تنتكلم انا على العالم القروي. اذا بالنسبه لوليداتنا عندنا وسيله ديال التنقل تتشمل 20 ديال الدراري. اذا واش غادي ينقلوا هاد الدراري على جوج المراحل ولا على مرحله واحده؟ تلميذ اولى بكالوريا، يعني حنا ما عارفينش دابا واش حنا سيزيام ولا باك، لا مبريباري. واش التلاميذ ديال السنه الثانيه بكالوريا اللي مازال ما مدوزوش الامتحان الجهوي ديالهم غادي يبداو القرايه ديالهم في شهر شتنبر ولا غيتسناو حتى يدوزوا الامتحانات؟ التعليم عن بعد واش غادي يتم بنفس الطريقه جميع المستويات والمسالك؟ تساؤل سيدي الوزير هو: هل المستويات دون السنه الخامسه ابتدائي غير معنيه باجراءات الدخول الحضوري لهذه السنه؟ وبالتالي هل سيتابع أطفال التعليم الأولي والابتدائي حتى حدوث السنة الرابعة الدراسة عن بعد؟ إذن أسئلة متنوعة سيد الوزير وردود فعل متباينة، غادي نحاولوا نجاوبوا عليها كاملة اليوم. ولكن البداية بغيت نسولك شنو هي الدوافع اللي خلات الوزارة ديالكم تعتمد هذه الصيغة اللي بغينا نسميوها ثنائية ديال الحضوري أو التعليم عن بعد؟ شنو هي الدوافع؟ لابد في الأول أؤكد أن في إطار واحد المبادرة والمقاربة السباقية، الوزارة ابتداء من شهر يونيو عملت على بلورة واحد المخطط متكامل للصياغ التربويه اللي غادي يتم الاعتماد ديالها لتدبير الموسم الدراسي الحالي. وهذا الشيء وفق الوضعيه الوبائيه. وارتكزنا على 3 الفرضيات. الفرضيه الاولى هي تحسين الوضعيه الوبائيه، وداك الساعه الرجوع الى الحياه الطبيعيه، وغادي يكون دخول عادي. الفرضيه الثانيه هو تحسن ديال الوضعيه الوبائيه ولكن الالتزام ب التدابير الحاجزيه والوقائيه. والفرضيه الثالثه هي وضعيه مقلقه اللي كتدعينا اللي بعدها في الفرضيه الثانيه هذاك التحسن كيدفعنا باش نمزجوا بين تعليم حضوري وايضا تعليم ذاتي في المنزل. والفرضيه الثالثه اللي الوضعيه المقلقه كيرغم علينا باش نكونوا في 100% التعليم عن بعد. اليوم فاش كناخذوا عين الاعتبار الوضعيه الوبائيه الحاليه اللي هي جد مقلقه، وكنشوفوا المؤشرات وذكرتيهم قبل قليل، عدد ديال المصابين يوميا، الحالات الحرجه، الوفيات، ويمكن لي هنايا نسجل بان ما نسجله يوميا في عدد الاصابات الايجابيه كنا كنسجلوه في شهر ونصف في مارس وابريل. ما نسجله في عدد الوفيات كنا كنسجلوه في شهر بكامله في شهر ابريل. لهذا الحاله مقلقه، ظروف صعبه وغير عاديه. في هذا الاطار هذا وتم التنسيق مع السلطات الصحيه والقطاعات الوزاريه المعنيه ولا سيما وزاره الصحه ووزاره الداخليه، وتحت اشراف السيد رئيس الحكومه وزاره التربيه الوطنيه خذات القرار لاعتماد هذه الصياغ اللي تم تقديم لها، المزج بين النمط الثاني، التعليم الحضوري بالتناوب وعن بعد 100%. طيب باش نتابعوا الاسئله اللي جات على لسان الساده المشاهدين، التدابير المتخذه لحمايه التلاميذ داخل المؤسسات التعليميه وحمايه الاطر التعليميه، كيفاش غادي تكون هذه التدابير؟ كيفاش غادي تضمنوا انها كاينه؟ انا قلت بان لنا مسؤوليه في توفير تعليم حضوري في ظروف امنه. لهذا عندنا خصنا نطبقوا هذه التدابير الحاجزيه والوقائيه
بصرامه من تشوير، من ولوج الى المؤسسه، مغادره المؤسسه، عدد التلاميذ في القسم. شحال غيكون عدد التلاميذ في القسم؟ حسب واحد المساحه، ما غاديش نقدر نقول لك 15 ولا 20 لان المساحه ديال الاقسام هي مختلفه، ولكن خاص يكون متر من الامام، من الوراء، من على اليمين وعلى الشمال. نعم. بالنسبه لكل التلميذ، بالنسبه للناس اللي اختاروا التعليم الحضوري، اللي اختاروا التعليم الحضوري. نعم. طيب، بعض الناس تكلموا على ضعف الصبيب ديال الانترنت في خصوصا في العالم القروي. كيفاش غتعالجوا هذه المساله اذا اختاروا الاغلبيه ديال الناس التعليم عن بعد؟ كاين مشكله ديال ضعف الانترنت، وكنا درنا واحد العدد ديال التدابير بالشراكه مع وزاره الصناعه والاقتصاد الرقمي والاخضر، واستطعنا باش الشركات الثلاث ديال الاتصالات داروا لنا واحد المبادره مهمه، هي مجانيه الولوج للمواقع الالكترونيه اللي كتستعمل التعليم عن بعد. نعم. وهذه مبادره مهمه. وايضا اشتغلنا على حلول اخرى لتوطين هذوك المضامين الرقميه في مواقع خاصه باش يمكن يولجوا لها التلاميذ والاساتذه بدون اداء، بالمجان. المشكل اللي كاين في بعض المناطق القرويه ديال الصبيب ما كاينش ربط الانترنت في هذه المناطق، ولكن اليوم انا اقول بان هذا الخيار اللي عطينا للاسر ديال التعليم الحضوري هو في حد ذاته ضمان لهذا تكافؤ الفرص، وايضا استجابه للاسر، لان الاسر لظروف شخصيه يمكن السيده والسيد كيشتغلوا، ما يمكن لهمش يخليو تلميذ وليداتهم في المنزل. هذا الاختيار ديال التعليم الحضوري غادي يحل هذا المشكل، وايضا ما عندهمش الامكانيه باش يكون عندهم الحاسوب او ربط الانترنت. التعليم الحضوري يمكن له يلبي هذه الرغبه. واللي اهم في الامر هو على المستوى القروي كاين واحد العدد ديال المناطق اللي هي خاليه من تنقل هذا الفيروس، وهنا يمكن يتم الاعتماد ديال الحضوري اكثر من التعليم عن بعد، وهذا ايضا في حد ذاته واحد مبدا ضمان تكافؤ الفرص. سؤال اخر سيد الوزير جاء على لسان احد المواطنين على كيفيه تدبير الزمن المدرسي بالنسبه للاستاذ. واش غادي نفس الاستاذ غادي يقري عن بعد وغادي يقري تعليم حضوري، او غيقري تعليم حضوري كله، او لا التعليم عن بعد بصفه عامه؟ هذه العمليه ديال التنظيم خولناها للسيدات والساده مديرين المؤسسات، وايضا المديرين الاقليميين ومدير الاكاديميات، لان الوضعيه الوبائيه في المناطق والاقاليم والجهات جد مختلفه، وايضا الرغبه في التعليم الحضوري باقي ما عندنا فكره، لان باقي الاسر ما عبرتها لهذا. لهذا ابتداء من فاتح شتابير غادي يكون عندنا واحد الفكره على الاعداد. نعم. السيدات الساده المديرين غادي ينظموا هذا، وغادي يقترحوا للاساتذه هذا التدريس كيف سيتم، واش حضوري 100%، واش عن بعد 100%، او المزج حسب الرغبه ايضا ديال الاستاذ في اطار الغلاف الزمني الاسبوعي ديال الاستاذ اللي هو تقريبا 24 ساعه في الاسبوع. نعم. ما غاديش يتجاوزها، غيقسمها على حسب. نعم، غيقسمها على اما حضوري او لا عن بعد او لا هما معا. بالنسبه للتعليم الخصوصي سيد الوزير، بالنسبه للناس اللي وليداتهم اختاروا كيقراو في مدارس خاصه ولكن اختاروا التعليم عن بعد، واش كان هناك شي اتفاق مع المؤسسات الخاصه مع الفيدراليه ديالهم باش يكون واحد نقص شويه من الشهريه ديال الخلاص ديال الشهر الا كانوا غادي يقراو عن بعد باش يحضروا؟ اولا بغيت ناكد بان هذا البروتوكول لا الصحي او هذه الصياغه التربويه المعتمده هي غادي تطبق بنفس المستوى على المؤسسات الخاصه والمؤسسات العموميه. نعم. مؤسسه خاصه مفروض عليها باش تقترح خدمه التعليم عن بعد للاسر ديالها، وايضا حضوري في ظروف امنه. هذا لابد. اليوم احنا في اتصال مع فيدراليات وجمعيات المؤسسات الخاصه، ولكن هذا الجانب ديال الاداء حنايا ما عندناش الصلاحيه باش نطرقوا لهذا الجانب هذا، لان اذكر مره اخرى
ان هذا واحد العلاقه بين الاسره والمؤسسه الخاصه. حنا علاقه اللي كتربطنا بالمؤسسه الخاصه هي علاقه بيداغوجيه محضه ديال الترخيص، المواكبه، التفتيش، وما كندخلوش في العلاقه بين الاسره ديال الجانب الاداء. نعم. نحن اليوم بصدد صياغه تعديل واحد القانون المؤطر ديال العلاقه بين المؤسسات الخاصه والوزاره، هو قانون 060 اللي غندرجوا فيه واحد العدد ديال الامور تنزيلا لمقتضيات القانون الاطار في الماده 13 و 14 اللي كتدعي الحكومه باش تطور وتجود هذا القانون وهذا العلاقه بين المؤسسات الخاصه. طيب بالنسبه بغيت نسولك على النقل المدرسي. جاء في الريبورتاج سؤال على النقل المدرسي، واش غادي يكون فيه تباعد اجتماعي في النقل المدرسي؟ كيفاش غتنظموا هذه المساله؟ واش غتقلصوا من اعداد ديال التلاميذ اللي غادي يكونوا في ذاك النقل المدرسي؟ كانت عندنا واحد تجربه في تنظيم الامتحان البكالوريا في شهر يوليوز. النقل المدرسي اللي كيحتوي على 20 تلميذ فرضنا عليه باش يدير غير 10 ديال التلاميذ، دونك تقليص العدد ديال ب 50% ديال النقل المدرسي. لهذا غيكونوا جوج ديال الرحلات عوض وحده. نعم. وايضا ضروره التعقيم والتهويه وما غاديش نقدروا نقولوا التباعد، لان الفضاء ديال النقل المدرسي هو فضاء مغلق. ارتداء الكمامه غيكون واجب؟ يمكن يكون ارتداء الكمامه في النقل المدرسي بالنسبه للجميع، ولكن كما قلت في البدايه الاطفال اللي كيتراوح السن ديالهم من 6 سنين الى 10 سنوات لا داعي لارتداء الكمامه في المؤسسات التعليميه. طيب في البلاغ ديالكم سيد الوزير ديال البارح قررتوا تاجلوا الامتحان الجهوي للسنه الاولى بكالوريا، ما عطيتوش تاريخ امتى غادي يتم هذا الامتحان. شنو المصير ديال التلاميذ اللي كانوا من المفروض انهم يدوزوا هذا الامتحان وهم مقبلين على سنه جديده؟ واش غادي يبداو يقراوا السنه الثانيه هما مازال ما دوزوش الامتحان ديال السنه الاولى ولا كيفاش؟ غير نوضح واحد الامر. نعم. الامتحان الجهوي لا علاقة له بانتقال التلاميذ من السنة الأولى بكالوريا إلى السنة الثانية. هذا الانتقال يتم في مجالس الأقسام في شهر يونيو. اللي نجح راه نجح واللي رسب راه رسب. هذا الامتحان الجهوي كيتم الاحتساب ديالو في نقطة البكالوريا في السنة المقبلة، عندها واحد القيمة 25%، والامتحان الوطني 75%. نعم. لهذا هذا ما كيدخلش في الانتقال. لهذا جميع التلاميذ اللي اليوم مسجلين في السنه الثانيه بكالوريا غيقراو السنه البكالوريه ابتداء من يوم الاثنين. نعم. فوالا. والامتحان عليه حنايا جينا واجلنا في اطار نفس الظروف الحاله الوبائيه في اطار هذا الاجراءات التدابير الاحترازيه باش نجنبوا واحد 330 الف نعرضوهم لواحد الخطر اللي يمكننا حنايا ناجلوا هذا الامتحان. واحد العدد ديال الاسر كيطلبوا الالغاء، ما يمكنناش نلغيو امتحان اللي عنده واحد الاثر مباشر على النقطه البكالوريا وقيمه البكالوريا 25%. لهذا يمكننا ان شاء الله فاش تحسن الوضعيه الوبائيه نبرمجوا بالتوافق مع الاسر ومع التلاميذ هذا الامتحان ونعطيهم الفرصه الكامله باش يدوزوا الامتحان، وان شاء الله ندعو لهم بالتوفيق والنجاح. ان شاء الله ينجحهم كاملين. امين. الحاله الوبائيه في بلادنا سيد الوزير كتعرف تطور مقلق كنعرفوا كاملين، عدد الحالات الاصابه المؤكده كترتفع نهار على نهار، عدد الوفيات، الحالات الحرجه. واش هذه الصيغه التربويه الجديده اللي اعتمدتيو غتبقى مستمره معنا؟ قلنا بان هذه الصيغه اقترحناها في بدايه الموسم الدراسي، علما ان الوضعيه الوبائيه تتغير كل اسبوع كل اسبوعين. احنا في اطار التنسيق مع وزاره الصحه غادي يخبرونا بالوضعيه الوبائيه فين كتحسن وفين كتولي مقلقه. بالنسبه لنا هاد الصياغ التربويه اللي اقترحنا هي جد مرنه باش يمكن تم التكييف ديالها حسب الوضعيه الوبائيه. نعم. وهنا ايضا خولنا هذه الصلاحيه المديرين المؤسسات والمديرين الاقليميين والمديرين الاكاديميات باش ينسقوا مع السلطات المحليه، الساده الولاة، الساده العمال، والسلطه الصحيه المحليه والجهويه باش يرخصوا لنا اعتماد واحد الصيغه تربويه او الانتقال من صيغه تربويه الى صيغه اخرى.
بحال دابا الاحياء المغلقه نعم 100% تعليم عن بعد، لان التنقل ما كيسمحش، ممنوع. ولكن هذاك الحي فاش ما يبقاش مغلق يمكننا نعطيو الاختيار للاسر باش يسجلوا ولادهم في الحضوري ويستافدوا من الحضوري. نعم. او لا عاود منطقه اللي كانت غير مغلقه وارتفعت العدد الاصابات ايضا غادي نقتصروا ذاك الساعه غير على التعليم عن بعد، تكييف الصغار حسب الحاله تكييف الصغار. وهذه الصلاحيه غادي تكون محليه، لان اليوم الوضع الوبائي الوطني جد مختلف. لهذا خصنا نفعلوا هذه المرونه على جميع المديريات الإقليمية والأكاديميات. سؤال آخر سيد الوزير، بصفتكم الوصي على القطاع، شنو تبغي تنصح آباء وأولياء أمور التلميذات والتلاميذ بخصوص هذه السنة الدراسية المقبلة؟ شنو تبغي تقول لهم؟ بغيت أولا نتوجه للأسر باش نقول لهم بأن حنايا لنا مسؤولية في إنجاح الدخول المدرسي، ولكن هذا النجاح كيمر من الانخراط ديال الأسر. لهذا تم الإشراك